السلام عليكم. وعليكم السلام. كيفك يا زول؟ يا زول، سوداني؟ انا هندي. هندي؟ يا مصري هندي يعني. كده اتكلم هندي شويه، اشوف كيف تتكلم هندي. حبيبي هبره ببره. خلينا بس الله يرضى عليك، عايزين دايرين ولا دارين، حاجة من الاثنين اختار انت. اها. جواز سوداني عشان عايز افتح مطعم، وقالوا لي الا بيكون معاه جواز سوداني. عايز جواز سوداني؟ يا. وانت مصري؟ انا مصري اه. كيف ده؟ كيف عايز جواز سوداني انت مصري؟ ما ينفعش، مش مصري والسودان واحد. لا ما ينفع، ما واحد اثنين. يا عم انا ورقي كله السودان؟ جاهز، بالله عليك ما تحط لي العقدة في المنشوري، ورق كله جاهز، تديني الجواز واغور من هنا. بقى لي 3 ايام واقف في الصف، 3 ايام. يعني لما الواحد حمد لا فطار ولا غدا ولا عشاء، ادي الورقة والله يرضى عليك. انت عميد وعلى دماغي من فوق، بس يا امي عيانه وابويا بيشحت عايزين اديني الجواز وامشي. يعني عايز تفتح مطعم؟ ده جواز تفتح مطعم. عايز افتح مطعم بتاع جداد. بتاع جداد؟ جداد يا. هذا الورق جاهز كله، عندك شهادة الميلاد وشهادة الممات، كل حاجة كله موجود عندي. ما عندك صور، لكن وين الصور؟ الصور ما لها لازم، الصورة أنا قدامك، ولو عندك كاميرا خد لي صورتين وريحني وامشي. انت عارف دي هوليوود؟ دي السودان، ده محل بتاع جوازات، ما عندك والله يا أخي صور. أنت عندك العملية بسيطة، هو نمشي الأمور، معايا موبايل خده ومشي أمورك بيه. موبايلك شنو؟ آه موبايلي اللي هو سوداني. ده موبايل ولا آلة حاسبة ده؟ سوداني صدقني. أنا سامعك بتقول الراجل قبل مني اترفض عشان موبايله مش سوداني، هذا سوداني. يلا اختم له الله يرضى عليك. خلاص خير. الله يكرمك. موبايلك كويس. يا لا صور ولا حاجة بس. سوداني وين؟ سوداني. okay. اهو اسمر. الله يكرمك، الله يكرمك. السلام عليكم. مصر ام الدنيا. حبيبي الله يكرمك. انا خدت الجواز من غير هذا الموبايل. That was good, guys. Crazy. You guys are nuts.